السلام عليكم، أنا أحمد سمير، أهلا بكم في فيديو جديد. فيديو النهاردة هنقول أفضل 10 ألعاب مصارعة في التاريخ. هناخدهم من رقم 10 لرقم 1. بس قبل ما نبدأ عايزك تشترك في القناة لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو، ويلا بينا نبدأ في الألعاب. ألعاب المصارعة طبعا ناس كتير فضلت ألعاب المصارعة ولعبتها من زمان وكانت مسلية جدا عبر السنين، فنزل ألعاب كتير ليها وهناخدهم 10 ألعاب بس منهم في الترتيب. ونبدأ برقم 10 وهي لعبة WWF راسلمانيا 2000. طبعا نزلت سنة 2000 أو نزلت سنة 99، لكن اسمها 2000 وكانت بتتميز بروستر الاتيتيود ايرا. اي نعم ما كانتش الجرافيك ساعتها يعني زي ما احنا شايفين حاليا، لكن كانت ساعتها في وقتها بتحظى يعني بمكانه كبيره جدا وسط اللاعبين، وكانت محبوبه جدا وسط اللاعبين، وخصوصا ان كانوا عندهم يعني روستر محترم موجود في اللعبه، والقوائم كانت بشكل رائع في اللعبه وكانت مفضله للاعبين. ويعني قدموا يعني حاجه بسيطه كده في الكارير مود. اي نعم ما كانتش بنفس اللي موجود حاليا طبعا بسبب فرق التطور حاليا، لكن كان ساعتها او في وقتها كانت لعبه محبوبه وسط اللاعبين واللاعبين بيحبوها، فكان لازم انا احطها معايا في المركز العاشر. نروح بعد كده للمركز التاسع وهي لعبه WWE سماك داون شات يور ماوث. طبعا نزلت في 2002 على بلاي ستيشن 2، وفضل اللاعبين يعني يشتكوا ل WWE والالعاب بتاعتهم والعاب المصارعه عامه ان هي بتفتقر لقصه جيده في اللعبه او الستوري مود، والوضع هنا في اللعبه دي متغير تماما عن اللي بيقولوه اللاعبين، لان هم بسبب اللعبه دي بداوا ان هم يشتكوا من ضعف القصه. اللعبه دي تميزت بقصه او ستوري مود كبيره او حلوه جدا، وانت بتختار المسار بتاعك اللي هتبتدي بيه في اللعبه، فكانت ممتازه في القصه، ودي تعتبر يعني الاساس بتاع القصه بتاع العاب المصارعه. فناس كتير بتفضل اللعبه دي علشان الكارير الستوري مود فيه او القصه او وضع القصه في اللعبه. طبعا اللعبه دي اثناءها كانت بتتميز بجرافيك رائع بالنسبه للاعبين، و يعني القصه نفسها تفاعليه وعميقه، يعني انت اي حاجه مع البيئه تقدر تتفاعل معاها، ولعبه تفاعليه جدا، فناس كتير حبت اللعبه دي. نروح بعد كده المركز الثامن وهي لعبه WWE 2K16. طبعا 2K16 نزلت سنه 2015 وكانت بمثابه نقله بسبب الفشل او الاستقبال السيء جدا من اللاعبين ل 2K15، فقدرت الشركه ان هي تعمل يعني تغير او تحسن على اللعبه اللي قبل كده والعابها السابقه، فعلشان كده الناس بدات ان هي يعني تحب لعبه 2K16، وهي كانت بتقدم 120 لعبه او 120 شخصيه قصدي، فكان يعني عدد كبير للشخصيات في اللعبه والناس حبت ده، زائد ان هم اضافوا نجوم من NXT، فحب الناس ان الاضافه دي في اللعبه تكون موجوده. ف 2K16 اي نعم هي مش افضل استقبال للالعاب بالنسبه للاعبين، لكن بالنسبه للالعاب اللي قبل كده من 2K فكانت نقله، لان اللاعبين في 2015 مع لعبه 2K15 كانوا مستعدين ان هم يسيبوا سلسله 2K اساسا بسبب السوق اللي كان فيها، لكن 16 بدات ان هي تعمل نقله ورجعت اللاعبين تاني متحمسين لالعاب المصارعه. نروح بعد كده للمركز السابع وهي لعبه سماك داون فيرسز رو 2007. طبعا دي كانت اول لعبه للدبليو دبليو اي على الكونسول الجديد وهو اكس بوكس 360 وبلاي ستيشن 3. على الرغم ان هي ما قدمتش كتير في اللعبه، هي بس مجرد ان هي احتفظت بعوامل النجاح اللي كانت موجوده في لعبه 2006، وطبعا زادت على الروستر الموجود في اللعبه، وده اللي كان يعني متعارف عليه ان كل لعبه بتنزل بيبقى فيه زياده في عدد الشخصيات اللي فيها. كان فيها بعض الاخطاء لكن ده متقبل، لان الشركه كانت بتعمل 4 اصدارات من اللعبه، لان على اكس بوكس 1 الجيل القديم واكس بوكس 360 الجيل الحديث وبلاي ستيشن 2 الجيل القديم وبلاي ستيشن 3 الجيل الحديث، فبالتالي كان عندها 4 اصدارات بتشتغل عليهم، فما كانش فيه تحسينات او تجديدات بالشكل اللي كان متوقع منه، لكن بشكل عام واحده من افضل العاب المصارعه.
نروح بعد كده المركز السادس وهي لعبة سماك داون فيرسز رو 2010. طبعا دي اللعبة دي قدمت تحسينات كبيرة على الألعاب اللي قبل كده، وعلى الرغم ان هي مش بتتميز ب 120 شخصية زي 2K16، لكن قدمت تحسينات على وضع الروت راس المنيا، والناس بدأت ان هي تنشئ شخصيات في اللعبة بشكل يعني معمق وواسع، وان انت بدات ان انت تقدر تعمل شخصيه بكل يعني الصفات اللي فيها والتفاصيل، وتعمل الدخله الخاصه بيك، و يعني كل واحد بقى ياخد ينشئ شخصيه ويخش بيها طريق راس المنيا. فبدات ان هي تاخد ساعات كتير من محبي اللعبه ومحبي السلسله، فحسنت على الجيم بلاي والجرافيك، لكن هي تعتبر افضل او من افضل العاب المصارعه، وبتسبق كتير جدا من الالعاب التانية المنافسه ليها. نروح بعد كده للتوب 5، ورقم 5 معانا هي لعبه WWE 2K19، ودي اللعبه اللي كان الناس منتظرينها من فتره طويله، ودي اللي كان الناس بيطالبوا بيها من فتره، لان الالعاب اللي قبل كده كانت يعني الناس مش حباها، وبالفعل ده اللي عملوه المطورين بتوع اللعبه، وحطوا يعني الموضوع بجد في اللعبه اللي هتنزل وهي لعبه 2K19. واخيرا عملوا لعبه ممتازه، ودي تعتبر افضل لعبه في عناوين WWE 2K هي 2K19. فعملوا فيها قدموا فيها كتير، كان في مباريات غريبه، كان في شكل قائم رائع، اسلوب اللعب كان ممتع، وقدموا ناس اشادت كتير بالوضع بتاع ماي كارير ووضع الشوكيس، فكانوا ممتعين جدا، ويقدموا الجرافيك كان كويس. فدي واحده من افضل لاعبين او من واحده من افضل العاب ال2K عامه ان لم تكن افضلهم، فلازم تكون معانا في المركز الخامس. نروح بعد كده للمركز الرابع وهي لعبه سماك داون فيرسز رو 2006، ودي اللعبه اللي بتتميز بوضع الجي ام مود او وضعيه المدير العام. فانت كنت بتقدر تعمل في اللعبه دي ان انت بتختار عرض سواء رو او سماك داون، وتختار المصارعين بتوعك اللي هتديرهم، وبتبدا تنافس العرض اللي قصادك في عداوات، وتقدر تتحكم في المصارعين اللي موجودين في العرض بتاعك. فكان ممتع جدا اللعب بالجي ام مود، والناس فضلت تطالب بالجي ام مود ده عبر السنين لحد ما رجع تاني اخيرا مؤخرا. حاولت 2K ان هي تعملها في يونيفرس، لكن ما نجحش زي جي ام مود لحد في الاخر ما رجعوا الجي ام مود. فدي واحده من اكتر الالعاب اللي الناس حبتها بسبب يعني كميه الحاجات اللي انت ممكن تقدر تعملها في اللعبه دي، وبتفتح لك حاجات كتير جدا. انت ممكن تدير العرض اللي انت عايزه بايا كان المصارعين، وتبني عداوات وقصص ما بينهم. فواحده من افضل العاب المصارعه. نروح بعد كده للتوب 3، ورقم 3 معانا هي لعبه WWF 2 Know Your Role. وطبعا Know Your Role متاخده من الجمله الشهيره اللي قالها ذا روك، Know Your Role او اعرف دورك، ونزلت سنه 2000 بشكل حصري على البلاي ستيشن 1. طبعا اللعبه دي قدمت مباريات رائعه جدا، ومن ضمنها مباراه خلف الكواليس وشجار خلف الكواليس، فكان ممتاز جدا، والناس حبت جدا الموضوع ده، لان انت بتمشي ورا الكواليس بتقدر تعمل اللي انت عايزه، وبتتفاعل مع البيئه اللي خلف الكواليس. كانت لعبه ممتازه والناس حبتها جدا، ومن ضمن الالعاب اللي محبوبه وسط العاب المصارعه WWF SmackDown 2 Know Your Role. وعندها يعني ميزه اللعبه دي ان هي عندها وضع او اللعبه نفسها بتتميز بالوضع الادماني، او انت بتحس ان انت بتدمن اللعبه. ممكن تقدر تخش في اي مود او اي وضعيه او اي طريقه لعب، بتخش تدمن اللعبه لان بتجذبك للعب وحماسيه جدا. نروح بعد كده للمركز الثاني وهي لعبه WWF No Mercy، ودي كانت حصريه نينتندو 64 او نينتندو 64. كانت حصريه على النينتندو، وناس كتير حبوها لان دي اول لعبه في العاب المصارعه تقدم القصه في الجيم بلاي او اللعب، وكانت بتقدم الفينش انيميشن بشكل رائع او الرسوم المتحركه للفينيشات بتاع المصارعين، كانت بتقدمها بشكل كويس جدا. كان الناس في منقسمين حوالين اللعبه دي لقسمين، لان هي بسبب اسلوب اللعب سهل جدا. كان الناس فيه بتقول ان كويس علشان اللاعبين اللي مش متعودين على العاب المصارعه
كان يقدروا يتعلموها بسرعه والتحكم بتاعها سهل، فيقدروا يفوزوا بمباريات. اما القسم الثاني اللي كانوا مش عاجبهم الموضوع ده كان بيقول ان احنا في ناس تانية يعني محبه للالعاب دي وعندهم افضليه في الالعاب دي، فانت كده بتسوينا باللاعبين اللي لسه داخلين ومتعلمين اللعبه. لكن الانقسام ده ما خلاش ان هم يكرهوا اللعبه ولا حاجه. فضلت واحده من اكتر الالعاب اللي الناس فضلت فاكراها، وكانت بتتميز بالعصر بتاع الاتيتيود ايرا، واحد من افضل ان لم يكن افضل عصر في عصور المصارعه، فقدمت تجربه كويسه جدا للاعبين. ونروح بعد كده للمركز الاول وافضل لعبه مصارعه، وهي لعبه WWE SmackDown Here Comes the Pain. وطبعا اتسمت على الجمله الشهيره اللي كان بيقولها المصارع السابق تاز، والمعلق تاز كان كل ما بروك ليزنر يدخل الحلبة كان بيقول Here comes the pain، فاتسمت اللعبة على الكاتش فريز دي أو الجملة دي. واللعبة دي نزلت سنة 2003 يوم 27 أكتوبر 2003 على بلاي ستيشن 2. للأسف لاعبين اكس بوكس ما قدروش ان هم يستمتعوا بالجوهرة دي، لكن لاعبي بلاي ستيشن قدروا ان هم يستمتعوا بيها. اللعبة قدمت تحسين كبير جدا في الجرافيك، وفكرت اللاعبين بنفس الجيم بلاي بتاع WWF No Mercy، لكن مع جرافيكس احسن بكتير ومتطور. وقدمت ان اثناء اللعب لما بتيجي تعمل فينش بيجيب لك زاويه مختلفه من الكاميرا زي ما كان الناس بيشوفوا في عروض WWE ساعتها، فكانت بتدي طابع كويس جدا للعبه. وقدمت اسلوب لعب قتالي جميل ووحشي بطريقه كبيره. كان انت ما فيهاش طبعا واقعيه تماما، يعني حتى الالعاب القديمه كلها ما كانش فيها الواقعيه الموجوده حاليا. فانت ممكن تعمل فينش لمصارع وتلاقيه في ثانيه يقوم ويعمل ضدك فينش عادي، يعني ما فيش مشكله. فكان ساعتها ممتع. اي نعم ما كانتش واقعي، بس كانت ممتعه لاني مش محتاجه التعقيدات بتاع الواقعيه الموجوده حاليا في الالعاب. ف WWE قدمت يعني لعبه ممتازه، وهي حاليا لغايه دلوقتي في ناس كتير بتلعبها ومستمتعه بيها، لان موجود فيها زي ما قلت طريقه اللعبه او جيم بلاي ممتاز جدا حتى الان، وناس كتير بتحبها. فدي هي افضل لعبه مصارعه نزلت في التاريخ، على الرغم من ان WWE 2K24 وهي اخر لعبه نزلت مش وحشه بصراحه ولعبه حلوه جدا، لكن ممكن ما تلاقوهاش في العشر العاب دول او مش موجوده في القائمه بتاع النهارده، لان الالعاب اللي موجوده في القائمه هي تعتبر العاب يعني واحد بيتشوق لها، يعني العاب ليها نوستالجيا، فعلشان كده ناس كتير بتفضلها عن الموجوده حاليا. فبس دي كانت قائمتي لافضل 10 العاب مصارعه. لو في لعبه انا ما قلتهاش وحضراتكم بتقولوا ان هي المفروض تكون موجوده، يا ريت تكتبوها في التعليقات وتقولوا لي ايه هي اللعبه دي. فبس ده كان كل اللي عندي للفيديو النهارده. اتمنى تشترك في القناه لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو. كان معاكم احمد سمير، اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.